يلا بنعد 5 4 3 2. هن صبايا بياخدوا العقل. وحدة ستار دراما السوري والثانية خريجة أكاديمية الحقوق. على فكرة هذا ثاني أحلى وصل بالحكاية. والثالثة عم بتشق طريقها بعالم النصوص. عم تمزحي. I don't believe it. I don't believe it. نصفي الآخر. Stop. شو المسخرة هاي؟ شو هاد؟ سمنانة 800 غرام. الشي بابا الشي. What الشو؟ لا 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 ما تعطاني ابدا ابدا ابدا. لا انت احكي على قدك. لا انت احكي على قدك. لا انت لا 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 مو معقول شو ثقيل، ما في طلعه طلعتها انا وياه الا ما رفع لي ضغطي لل 25، وبالاخير شو بيقول لي؟ Surprise Surprise Surprise. ولعي ان شاء الله. This is it. This is it. Exactly. 5 صبايا حد العين، واحدة منهم غفيانة. مو عاجبني مو عاجبني. ضل الليل بقلبي ضلي ملحقتي وصلتي تتفلي. بدنا نغير الكادر؟ غير الكادر، خلصنا، اعمل اللي بدك اياه، حط الكاميرا من هون يلا. نحن صبايا عم نشتغل ومنتعب ونكافح ونقاتل لننجح بشغلنا. نحن ما عم نغلط ولا عم نستسلم للغلط. هي حتوتتنا الصغيرة. خلاص انضرب مزاجي، فركش بكره بنشتغل. ايش اخبار الكلاسيكو عندنا بحلب؟ انا مستعد اعيش مع هاي الحياه 500 يوم بغرفه وحدها ولا اشوف ميسي او هذا الثاني ديفيد فيا فيا. برشلونة تحديدا خط احمر. برشلونية مستحيل يغيروا مبادئهم. اعطيني خطة تبع برشلونة يلا بسرعة. طلعت بتشجع ريال مدريد مثلي. شو؟ أم انا بهزر معاكي؟ او ربنا رح اقطع. اوه خلص صواب. في عاصفة رملية رح تجتاح دبي. كأنه جاي عاصفة رملية من بعيد. حلي عنا يا فهمني انت منو؟ أنا ميديا من إمارة أم القيوين. What؟ بدك تقولي له الحقيقة. أنا تكلم حق. ماما صبايا كله very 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 good.